أجعل الآلهة أي المعبودات معبودا واحدا. هم كانوا يعبدون الأصنام كما هو معروف. هذا توحيد العبادة. فهل المسلمون وقعوا في الإخلال بهذا التوحيد، توحيد العبادة، توحيد الألوهية؟ مع الأسف فقد وقعوا كثيرا جدا. وظواهر هذا الإخلال بهذا التوحيد تتمثل في قضايا كثيرة جدا. منها مثلا بناء المساجد على القبور. بناء المساجد على القبور. لماذا يبنى المسجد على قبر صالح أو نبي يظن أنه في مكان كذا؟ لتعظيمه. لماذا يعظم؟ بالعبادة عنده. وهذا إشراك في العبادة. ولذلك كان من اهتمام النبي صلى الله عليه وسلم في آخر حياته في مرض موته أنه قال عليه السلام قبل أن يموت ب3 أيام قال سمرة بن جندب سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن من كان قبلكم كانوا يتخذون قبور أنبياء مساجد ألا فلا تتخذوها مساجد إني أنهاكم عن ذلك. ألا وإن من كان قبلكم كانوا يتخذون قبور أنبياء مساجد ألا فلا تتخذوها مساجد إني أنهاكم عن ذلك. والسيدة عائشة كما تعلمون تقول أن النبي صلى الله عليه وسلم مات وهو تحت سحري ونحري، يعني محتضنته. وكان آخر ما قال لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبياء المساجد. قالت رضي الله تعالى عنها ولولا ذاك أبرز قبره ولكن خشي أن يتخذ مسجدا. وأنتم اليوم ترون ماذا؟ ترون القبر النبوي في المسجد النبوي. هكذا كان الأمر؟ لا. إن النبي صلى الله عليه وسلم لما مات دفن في بيته وليس في مسجده. كيف يدفن المسجد وهو يقول لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور المساجد؟ وعائشة التي تروي هذا الحديث عنه تقول ولولا ذاك أي لولا هذا اللعن الصادر من الرسول عليه السلام تحذيرا لأمته أن يقعوا في مثل ما وقعت اليهود والنصارى من قبلهم، لولا ذاك لدفن لأبرز قبره أي لدفن في أرض بارزة ولم يدفن في حجرة صغيرة في غرفة صغيرة حيث لا يستطيع أن يصل إليها أحد، لأنها مسكونة بعائشة وبأمهات المؤمنين. فكيف الوضع الآن؟ إلى تاريخ هذه القصة. المهم السياسة الغاشمة تدخلت لتتقرب إلى العامة كما تسمعون دائما وأبدا بأمور ظاهرها التدين وحقيقة أمرها التخلف عن الدين. أدخل بيوت النبي صلى الله عليه وسلم وفيها القبر الشريف إلى مسجد الرسول عليه السلام، وراحت أيام إجت أيام ودخلت ملوك وراحت ملوك والآخرين كل واحد يتباهى بأنه بيخدم مسجد الرسول عليه السلام، وأنتم الآن تجدون المصيبة تتضاخم مع هذا التحذير الشديد في هذه الأحاديث. هذا النوع من العبادة لهؤلاء الصالحين أو الأنبياء المقربين.
أما في سوريا في مصر نادر جدا جدا أن تجد مسجدا لا قبر فيه. ومسجد سيدة زينب والبدوي وحدث ولا حرج وما يقع هناك من طواف حول القبور هذه كلها عبادة، كل عبادة لغير الله، وذلك إخلال بتوحيد العبادة أو توحيد الألوهية. والبحث في هذا التغيير إنما هي لمحات بتقريب معنى التوحيد العبادة